تحت رعاية معالي الشيخ هشام بن عبد الرحمن الخليفة محافظ محافظة العاصمة، احتفل أهالي منطقة أم الحصن بالعيد الوطني المجيد وذكرى جلوس عاهل البلاد المفدى، وذلك بمشاركة جمع غفير من أهالي المنطقة الذين يحرصون فيها على الاحتفال بهذه المناسبة بأسلوب تراثي متميز. التفاصيل مع الزميل خولة الجرينيس في سياق التقرير التالي. حب وولاء ومشاعر وطنية تتجدد بشكل سنوي في منطقة أم الحصن، والتي يحرص أهلها على الاحتفال بالأعياد الوطنية، ممزوج بتراثنا البحريني الأصيل المتمثل في الفرق الشعبية والعرض البحرينية، تعبيرا عن حبهم لمملكتنا الحبيبة. أنا سعيد اليوم بين أهالي أم الحصن ويحتفلون بهذا الاحتفال الشعبي بالعيد الوطني وعيد جلالة الملك، ولا شك أن هذا شيء جميل، أن نزرع في روح الأبناء حبهم للوطن ولقيادتهم، والحمد لله اليوم الفرحة عامة والبرامج جميلة، وهذا إحنا من أول الاحتفالات في العيد الوطني، والحمد لله إن شاء الله كل أيامنا أعياد. لا شك أن هذه الاحتفالات الشعبية تعطي البهجة والفرحة، تعطي انطباع جميل عن البحرين، شون أهاليها يحتفلون بطرقهم الجميلة اللي بالعكس يعني تزرع روح الفرحة والولاء والحب للقيادة الرشيدة. والله يجعل كل أيامنا أيام البحرين أعياد إن شاء الله. لا شك بأن منطقة أم الحصن ومنذ القدم دائما ما تحتفل بهذه المناسبة العزيزة على قلوب الجميع، تنظيم فعاليات ترفيهية، فعاليات اجتماعية، إحياء الموروث الشعبي القديم من خلال هذه الفعاليات. شكر وتقدير إلى محافظ محافظة العاصمة معالي الشيخ هشام بن عبد الرحمن الخليفة على رعايته ودعمه لهذه الفعالية التي ليست السنة الأولى ولكن على مدى السنوات الماضية. دام عزك يا حمد، شعار حمله أهالي أم الحصن في قلوبهم ورددوها بكل حب في مسيرة شعبية جابت طرقات أم الحصن، مجددين فروض الولاء والطاعة لقيادتنا الحكيمة. نحن أهالي أم الحصن اعتدنا في كل عيد جلوس واليوم الوطني للجلوس حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى الخليفة أن نحتفل في هذه المناسبة. أهالي المنطقة يكنون للقيادة الحب والتقدير والوفاء. القيادة الرشيدة يعني بذلت قصارى جهدها في توفير كل الإمكانيات اللي تقدمت بها المنطقة. فرحة الأطفال ومشاعر الكبار تجلت في احتفالية أهلية وطنية جسدت معاني الإخلاص والوفاء لأرض البحرين الغالية. تمايل فيها الأطفال طربا على أنغام الأغاني الوطنية، واستمتع الرجال فيها بإحياء فن العرضة القديم المتجدد. خولة الجرينيس لمركز الأخبار تلفزيون البحرين.